مساء الخير عليكم بنات، واش راكم نتوما؟ ان شاء الله راكم bien، صحتكم لاباس وتكونوا مهنيين يا ربي، امين. ان شاء الله تكون صحتكم bien وتكونوا بخير. La vidéo تاع اليوم البنات ماشي كيما العاده. La vidéo تاع اليوم البنات بالك la première fois راح انا personnellement نهضر هذا الشيء في القناة تاعي، ولا la première fois راح نقابل ونواجه ولا نهضر على عفسه. انا ماشي من الناس، راكم تعرفوني مليح، البدايات تاعي راني ماشي باليوم معكم في اليوتيوب، alors تعرفوني مليح وتعرفوا محتوى تاع القناة تاعي مليح، هادف وكله ايجابيه، ونجيب لكم غير الحاجة المليحه، و jamais خدعتكم في حاجه، ولا jamais هدرت معكم حاجة ماشي هذيك هي، jamais استغليتكم. بالعكس، والله غير راكم خياتي اللي ما عطاهمليش ربي، وربي شاهد. لكن اليوم c'est bon، اليوم حد الباس. اليوم الانسان لازم يدير حد لشي عباد ولا لازم يفطن شي ناس. donc اللي حب يفهم ويسمع وياخذ كلامي بعين الاعتبار مرحبا به، واللي ما حبش يسمع ويتبع الناس هادوك ربي يسهل عليه. انا مانيش هنا باش نجوجي كاش واحد ولا، لكن لازمني نهضر. يشوف الانسان الباطل لازم يهضر. Jusqu'à quand نقعدوا هكا نستغلوا في الناس؟ Jusqu'à quand نقعدوا هكا نتمسخروا بالناس؟ Jusqu'à quand نقعدوا نكذبوا على الناس؟ الدنيا هذه حاجة ما تدوم. ما فهمتش الناس واش راهو خرها في هذه الدنيا. الدنيا هذه والله حاجة ما تدوم. واش يغرك؟ كلش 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 يخلص في هذه الدنيا. المال يخلص، الكذب يعيا يعيا يطول ويبان. بصح jusqu'à quand تقعدي تخدعي في الناس؟ Jusqu'à quand الناس تقعد بالنية معاك وانت تخدعي فيهم؟ اليوم البنات كيما شفتوا في العنوان، ni زيادة ni نقصان، كيما راهو في العنوان كيما راح نهضر. ماشي زعما كتبت عنوان وخلاص ولا non. اليوم جيت نوكل ربي ونقول حسبي الله ونعم الوكيل في ال youtubeuses اللي راهم يستغلوا في البنات ويستغلوا في الاعضاء اللي هما انا، انت، هم كاع رانا كيما نقولوا كاي مشاهد. هما bon voilà مؤثرات، ما على باليش انا، بصح الانسان لازم ياثر في الجهة الايجابيه، لازم ياثر في حاجة مليحه، ما ياثرش في حاجة سلبية، ما يبروفيتيش من الناس مساكن ياثر فيهم باش ما على باليش انايا يسرقهم ولا يستغلهم ولا من هذا الباب. المهم البنات، كيما على بالكم الحاجة اللي راهي هاد الايامات راني دخلت في مشروع، مشروعي الخاص. يعني كل واحد يدخل في هذا المشروع يكون في مشروعه الخاص. ما دخلت الشركة تاع الناس واحد اخرين، ما راني ندير ترويج للشركة ما والو. انا دخلت راني خدامه في مشروعي الخاص. الشركة هذه مشروع ديالي انا هكذا. الشركة هذه هي نيو فيزيون، راهي معروفه، الناس كامل راهي تهضر عليها والناس كاع دخلت فيها، ومن حقهم. الخدمة هذه للجميع، ماشي غير ليا ولا للجميع اللي يجي يدخل هكذا، باش نكونوا واضحين. لحد الان نبداو غير بالعقل باش تفهموني. انا كي دخلت كنت من بين الاوائل اللي دخلت سجلت في هذه الشركه. وروحوا للشركة راهي جاية في قسنطينه في علي منجلي، سقسوهم. اول youtubeuse سجلت معكم هي ام سيرين. ما كانت حتى youtubeuse داخله في هذه الشركة، وما كانوش داخلين، كانوا داخلين في شركات اخرى. وانا تحديت كلش، même si راني في شركة اخرى، لكن دخلت وسجلت في هذه الشركة. هما كانوا متخوفين لانهم في شركة واحدة اخرى وخافوا، ما على باليش، patati patata. ومن بعد دوكا قرروا باش يدخلوا. معليش، دخلوا بصحتهم. يعني دخلوا فهموا المشروع، خدموا، شافوا فيه دراهم وعلى بالهم بلي كاين دراهم، دخلوا. واش عليه؟ Normal، رانا كامل خدامين، ما فيها والو. لكن كيفاش دخلوا؟ دخلوا كيما نقولوا حنا بطريقة مخالفة للقانون، ماشي réglo. دخلوا ماشي réglo. الناس كي دخلت تخدم في هذه الشركه، الشركة عندها قوانين، والحمد لله هي شركة جزائرية ماشي شركة اجنبيه. شركة اجنبية يا اخي، شحال نختار نقول لكم بلي الناس راهي تخدم كيما تحب هي. كنتو بعثوا لي وقلتوا لي بما انها الشركة راهي تخدم كيما يحبوا هما، حب يقول ماش جايبه الخبر. راكم معايا؟ هذه لا لا، هذه شركة جايبه الخبر. هنا تعرفوا بلي شركة حقيقية وجزائريه، جايبين الخبر لكل كبيرة وصغيره. هكذا دخلوا لهذا المشروع. واش راهم يديروا؟ راهم يطمعوا في الناس، راهم يخدعوا في الناس، راهم يغريو في الناس بوعود كاذبه. دخلتي مشروع، معليش، دخلتي مشروع ومن حقك تجيبي البنات يدخلوا مثلا المشروع، لانه مشروع مربح 100% وفيه دراهم، ونقولها ونعاودها، والدراهم نقدر كيما نديهم انا تديهم انتيا. هذه ماشي شركة اللي راح تدي، زعما انا مثلا ندي دراهم بحكم اني youtubeuse وانتم كي تجوا رايحين انا ندي عليكم دراهم انتم تدوا شويه. لا لا، هاد الشركة ونتحدى اي وحده تجي تقول العكس. هاد الشركة كيما ندي انا تقدري تدي انت، كيما نخدم انا تقدري تخدمي انت، يعني رانا كاع سواسيه، ماشي هذا على هذا. لكن هما حبوا يخدموا نفس ال système في شركة واحدة اخرى، في شركة ماليزيه. حبوا يديروا نفس ال système، حبوا يستولاو على الشركه، حبوا يرجعوها شركة ديالهم، حبوا يطمعوا الناس ويكذبوا عليهم باش يطلعوا ليه ليه. لا لا حبيبتي، هاد الخدمة نقولها لك من هاد الباب، وحتى الشركة راهي عاقبت ال youtubeuses هادوما وراح تتواصل معاهم وراح دير معاهم يعني الاجراءات اللازمه. نقول لكم انا من بين الاوائل اللي سجلت في شركه، وراني مع القادة الكبار المؤسسين تاع الشركه، الكبير ربي سبحانه، لكن راني مع القادة تاع الشركه. راكم معايا؟ Alors راح يديروا لهم مخالفات لهاد العروض اللي راهم يديروا فيها، العروض الكاذبه. هكذا داروا الشركه، شغل راهم يديروا لها، راهم يخدموا ال système ديالهم. الشركة هذه ما فيهاش système، فهمتوني؟ راهم يقولوا للناس، يديروا لهم، يجيبوهم يسجلوا، يقولوا لهم اللي تسجل معانا نعطوها اربع اعضاء sur place. شوفوا كيفاش، اربع اعضاء sur place نعطوهم لهم بالذهب. زيد شوية يقول لك نعلقوا لهم سناسل تاع الذهب. يخدعوا في الناس باش الناس تروح مباشرة تسجل عندهم، ومن بعد واش يديروا؟ هل راح يعطوهم هاد الاعضاء؟ والله قط ما تشوفيه. نهضر انا directement، قلت لكم jamais هضرت و jamais قابلت، وعلى بالي واش راني نهضر وعلى بالي واش راني نقول. يعني راكم معايا؟ يكذبوا على الناس، يديروا عروض وهمية ويتمسخروا على الاعضاء مساكن. الاعضاء بنيتهم يروحوا يسجلوا، بحكم هذه الخدمة لازم يكون فيها اعضاء. انا الحاجة الاولى اللي بديت بها، بديت بهذا الدعم. نهار هضرت قلت ندعم المشتركات تاعي اللي يدخلوا معايا هكذا. شركة واش دارت لي؟ دارت لي مخالفه، قالت لي يا ام سيرين، صح دخلتي الخدمة وراكي youtubeuse وما شاء الله عليك وشرفنا انك دخلتي معانا. ماشي استغلوني كي youtubeuse، زعما شغل خلاص انا ما على باليش ودوك نجيب غاش. Non، الشركة هذه ما تسحقش ترويج للخدمة تاعها. قالوا لي حبيتي تدخلي ناس معاك مرحبا، صح باش تقولي لهم ندعمكم وندير لكم وتكذبي عليهم، non. الشركة هذه ما تخدمش هكذا بالدعم. الشركة هذه تدخلي معاك اربعه، c'est bon. الدعم كي يكون الخير ادعميهم، انتي تحبي تدعميهم. قال لي بصح الشركة ما تخليش، ماشي هي اللي تقول لك الدعم، جيبي الناس. يعني شوفوا الخدمة تاعها كيفاش، ماشي يستغلوا youtubeuses باش يجيبوا لهم الغاشي. Non، انا نحب ندخل الناس معايا بما انها خدمة فيها دراهم. والله يا البنات غير فيها دراهم كبار، ورانا في شعبان شهر الحرم وقريب على شهر رمضان. لو كان ما فيهاش دراهم انا ما نهضرش عليهم، ما ندخلش فيها. الحمد لله راني في شهر ونوريكم الشهرية تاعي شحال جاتني في شهر واحد. والله العلي العظيم غير في شهر واحد راني نجبدها ونوريكم الخلصة تاعي. ما نوريها لكم في système، دوك نحطها لكم هنايا، بصح حنا ماذا بيا نجبدها ونوريها لكم espace قدامكم تشوفوها. المهم قالوا لي ما نسحقوش حنا الدعايات للشركه، الشركة خلوها تمشي بالقوانين تاعها. قالوا لي انت تدعمي المشتركة تاعك، دعميهم وحدك، كي يكون الخير دعميهم. واكيد بما انا بهاد الشركة كي تدخلي معاك اربعة هكذا، واحدة، زوج، ثلاثه، اربعه، انا خطوطين اربعة كملتهم. دوك يجوني بنات ندخلكم تخدموا معايا باش تسترزقوا، ماشي باش ما على باليش انا واش ندير ولا نخدعكم، لا، باش تسترزقوا. راني ناكد ونقول باش تسترزقوا نتوما تاني. كي يدخلوني بنات بزاف نولي نحط على الناس، تسمى شغل وحده ندعمها، الاخرى ندعمها، بصح في اطار المعقول، ندعم هذا بهذا وهذا بربي. هما لا لا، راهم يقول لك ادخلي، يديروا لك وعود، يعطوك وعود كاذبة ويديروا عروض جد جد مغريه، وهما يكذبوا على الناس. ادخلي سجلي عندي غير بال gold. علاه تسيفي على الاعضاء يدخلوا يسجلوا عندك غير بال gold؟ حبيباتي، تقدر تدخل بالبرونز، تقدر تدخل بال silver، ال gold احسن. هي ال gold مليحه، لاخاطش علاش؟ le plafond تاعك يكون 7 ملايين ونص. كاني مسجله بالذهبي، لو كان جيت مسجله بالبرونز تعطيني مليون و800، تقول لي باقي نديها انايا من هذوك 8 ملايين. لو كان جيت مسجله بالفضي ندي غير 3 ملايين، باقي تدي شركه. Alors نسجلوا بالذهبي مليحة لينا، لانه le plafond تاعك كي تشوفي دراهم في ال système تديهم، ماشي تديهم معاك الشركه. راكم معايا؟ هذا ما كان. صح ما تسيفيش على الناس، يقولوا لهم اللي تسجل عندي تسجل بالذهبي تتواصل معايا، واللي تسجل بالبرونز ولا بالفضي تروح عند les admins تسجل. وشنو هذا القانون اللي راكم ديروا فيه؟ يهديكم الله، خافوا ربي. راكو ترجعوا، راكو تشوهوا في صوره الشركه. الشركة ما قالتش ديروا هكذا. ومن بعد الناس دوك واش تولي تقول؟ كي تدخل معاك وتسجل هكا، تدخل معاك وتسجل، انت ما تدعميهاش تخدعيها، هي حتقول انت اللي ماشي مليحه، راح تولي تقول الشركة ماشي مليحه، الشركة كذابه. نهار تهضر شركة او كذابين، دخلونا وقالوا لنا ندعمكم، ما ندعموكمش. ما تهضروش حاجة ما راكمش قدها. ما ديروش كيما في الشركة الماليزيه، كاع obligé تو عليهم يفعلوا 100 ولا 200 نقطة ب 3 ملايين، ومن بعد نتوما طلعتوا خديتوهم من الاخرين. لا لا، ماشي هذه هي الخدمه. حتى فسدت خلاص. اللي يسمع بشركه ماليزيه يقول لكم كذابين وسراقين. صح كذابين وسراقين، صح ماشي الشركة اللي كذابه وسراقه. شركة في ماليزيا ما على بالهاش كاع بالدنيا. الشعب تاعنا هنا اللي راهو ياكل في ولاد بلادو وبنات بلادو. علاش تخدعي في اختك؟ علاه تخدعي في اختك؟ علاه؟ واش راح تربحي كي تخدعي الناس؟ فهموني، ما فهمتش علاش راكو لافين. ما فهمتش علاش راكو لافين، علاه راكو تلافوا؟ واش كاين؟ واش كاين؟ بديتي تقدمي روتينات في اليوتيوب، دوكا وليتي ما على باليش انايا واش وليتي. علاه هادشي؟ خانا خدامين كيما حنا كيما الناس، واش زاد فينا؟ انا كاع بنات 9 شهور ومن بعد عندك قناه، واش كاين؟ رانا كاع سواسيه، واش زاد فيك نتيا؟ عندك غاشي تبعك، راكي تستغلي فيهم. عيب يا ناس، عيب عيب، هذا راهو حرام. حسبنا الله ونعم الوكيل وهاد العواشير، حسبنا الله ونعم الوكيل وهاد العواشير. العروض اللي دايرينهم بكم يخلعوا يخلعوا grave. انا راني ندعم وصح ندعم، وراني هنا ندعم اليوم وغدوه، واحد ما يسالني. صح ندعم في اطار المعقول، ندعم البنات كي يكون الخير بيني وبين البنات، ما نديرلهمش عروض مغريه. انا دارت لي مخالفة كي قلت ندعم برك، بعثوا لي قالوا لي لا لا ام سيرين، الخدمة هذه ما تسحقش الدعم، اللي يدخل يدخل معها اربعة خاطر كاين دراهم. Imaginez تسجلوا زوج برك تبداو تخلصوا عليهم البنات، زوج فقط، وما بالك كي تسجلي اربعه. الخدمة هذه تسجلي تخلصي، ما تسحقي youtubeuse، ما تسحقي قدور، ما تسحقي حتى واحد. Mais شنو حنايا كي تدخلي انا معايا فاش عندي l'avantage نعاونك، لانه انا يدخلوا لي غاشي من القناة ندعمك بيهم، هذا ما كان. بصح علاه راكو تكذبوا على الناس؟ يدخلوا اربعة سجل لك اربعه، هادو الناس منين راح تجيبي لهم؟ منين راح تجيبي لهم؟ كونوا في اطار المعقول. قال ندعمكم كي يكونوا تسجيلات، ماشي اللي تسجل نعطيها هادي واللي تسجل ندير لها هادي، ومن بعد تخلوهم ساكن في liste d'attente يستناو، ومن بعد يبداو يكتبوا شركة سراقه. Non، الشركة ما قالتش ندعموا، اللي راهم يسجلوا هما اللي سراقين. البنات انا كيما قال هذاك قلبي راهو معمر. انا ما نحبش نشوف هذا الظلم هذايا ونسكت، ما نحبش نشوف عفسه كيما هكا ونسكت. البنات اللي حبت تدخل وتخدم وتتكل على ربي لازم تعرف وين تدخل تخدم. مانيش نقول لكم دخلوا تسجلوا عندي، والله ما راني نقول، بالعكس كل وحده حره، تحب وحده elle assume. صح علاش نخدع؟ علاش تكلخوا للناس؟ علاش تتمسخروا بالناس؟ الشركة هذه حقيقية 100%، وراهي تتبع فينا les rapports، كل عشية نطلعوهم منها، تبع فينا على الشعره، كل حاجة نديروها. Même si راهم des youtubeuses ودخلوا اعضاء وداروا لهم مخالفه، ما يسحقوهمش، قالوا لهم ما تخدموش هذه الخدمه، حبيتوا تخدموا خدموا، حبيتوا تخدموا روحوا. ماشي الناس اللي تحوس على الاستقطاب ولا الفايدة تاعها، non، عندها منصات تعليمية تفيدنا حنا وتفيد وليداتنا. Au lieu بنتك تروحي تبعتيها ما باليش تروح دير des cours à droite à gauche، ولا انت تحبي تعلمي اللغات وما راكيش خراجه، تتعلميهم غير من دارك. تقولي لي انا المنصة هذه، هاد les cours كاين في اليوتيوب، ما كاينش في اليوتيوب حبيبتي. اليوتيوب تعطي التليفون لبنتك ولا لوليدك، انت راكي تقولي لها قراي الدروس وهي تصيبيها تشوف حاجة واحدة اخرى، تشطح وتصرف في حاجة واحدة اخرى، يخرجوا لها les publicités اللي ما كانتش كاع تستنى فيهم. راكو على بالكم واش صاري في الانترنت، راكو على بالكم، هذه حاجة ماشي زعما حتى نقولها لكم انا، ولا ما تغطوش الشمس بالغربال، فهمتوني؟ تشري منصة تشريها خطره في العام، ما يكذبوش عليكم تقول كل شهر انت تشري في les cours، ولا خطره في العام تشري تقعدي تقراي خطره في العام. دوك تقولي بالك وخلاص العام ما نقدرش نشري les cours، خلاص ما بقاش، مازال troisième trimestre. نقول لك حبيبتي اشري troisième trimestre لوليدك ولا لبنتك يكمل بهم الفصل الثالث، ومن بعد تعاودي تبدلي بلا ما تزيدي دراهم، تزيدي غير هذيك la différence. هذا ما كان، حاجة سهلة مهله، تشري خطره في العام وانتي تقراي في هذيك المنصة فقط، ومن بعد الخلاص ماشي على واش شريتي، الخلاص على الناس اللي تجيبيهم يخدموا معاك. هذا ما كان. تقدري تسجلي اختك، تقدري تسجلي باباك، تقدري تسجلي خوك، وراكي خالصة عليهم، وبعد دوك الناس يزيدوا يجيبوا، وهي رايحة وهي رايحة وهي رايحه. دوك نحط لكم البنات هنا تشوفوا السجل التجاري تاع الشركه، يعني شركة جزائرية حقيقية 100%. انت كي راح تدخلي راح تكوني مندوبه مبيعات في هذه الشركه، باش تكوني على بالك واش راح ديري. تقولي لي هذه الخدمة حلال ولا حرام؟ حاجة الاولى نخمو فيها اكيد كي نشوفوا دراهم هكايا كبار نقولوا هل هذه الخدمة حلال ولا حرام. كاين بزاف الناس اللي قالوا لي كيفاش انا قاعدة ويدخلوا لي دراهم، كيفاش راح نخدم، واش هو التعب اللي راح نديرو؟ ما نتعب ما والو. ما فهمتش انا، يروحوا عند ناس اللي يقولوا لهم نعطوكم عروض بلا ما يتعبوا يدوا دراهم حلال، وكي تقول لهم لا كي تتعبي كي تجيبي اعضاء تولي حرام. انا هذه اللي ما فهمتهاش، حبيت نفهم، انا هذه اللي ما فهمتهاش. دوك تدخلي عند youtubeuse واحدة اخرى تقول لك شوفي سجلي عندي، اللي تسجل عندي نعطيها اربع اعضاء ونزيد لها ما على باليش انا وشنو. ما فهمتش انا وين راهم رايحين، والله ما فهمت. تزيد شوية تقول لك تجيب لك 18 carats وسجلي. يعني يا ناس استوعبوا، تما الخدمة حلال، هي تعطي لك، انت تدخلي هي تعطي لك ودراهم يدخلوا، وراهم الحلال هنا. لازم تتعبي، لازم تحللي دراهمك يا ناس، حللوا دراهمكم. حنا انا نعاونك، نهضر على روحي ما نهضرش على الناس، parce que انا هاد الخدمة هذه ما نقدرش نخدمها. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. كما قال هذاك الواحد، وما تكون عنده شوية درت ما على باليش انا اخلاق وشوية تربيه، شوية خوف من ربي سبحانه. الدنيا هذه واش راح يمدوا معانا؟ واش راح يمدوا معانا؟ حكايتها شبر. عقده من الفوق، عقده من التحت. يا البنات، الطفل ما فيه جيوب. علاه اللهف هذا؟ واش كاين؟ واش راهو صاري؟ واش معناتها زعما كي تقولي لهم هكا تحمسيهم، زعما تدي كاع الناس وبعد تزيد تكذبي عليهم، كانوا ما تديري لهم هذيك الحاجه؟ معليش، علاه طمعوا في الناس؟ علاه؟ فهموني. انا نقول لك هاد الشركة واش فيها. شوفي دوكا من طاقه، السلام عليكم. حبيتي تدخلي للرابط او في صندوق الوصف، اول تعليق مثبت، تدخلي مباشره، تسجلي مباشره، تفهمي كلش. ما كان غموض، ما كان تسناي ومن بعد ما كان. دوك نفهمك كلش، carte sur table كلش. شركة هذه تروحي تحبي تسجلي في قسنطينه، تعليم منجلي، مدينة جديده. ناس قسنطينه خيار الناس، تروحوا تما تسجلوا بدراهمكم، كلش قدامكم، تشوفوا المسؤولين، تشوفوا كل حاجه، تشوفوا وين يقروا، تشوفوا كيفاش يديروا الدروس، كيفاش يبعثوها لنا في المنصه، كلش. هاد الدروس هادوما عبارة على منصة تعليميه، ماشي كتابات، ماشي تروحي انت تقراي عندهم. كي تسجلي تخيري الباقه اللي راكي حبتها، كاين صولوبان، كاين اللغات، كاين كاع المستويات تاع les cours تاع الدراري هكذا، باش تكوني على بال. تخيري الباقه اللي راكي حبتها، نحسبوها كيف كيف انا وياك، نقول لك شحال جاتك. حبيتي تدخلي بال gold يا زين يا مليح، و c'est la meilleure، نقولها لكم، انا راني مسجله بها. حبيتي تدخلي بال silver باش تحددي السقف الاسبوعي تاعك، ال gold عندك 7 ملايين ونص في السمانه le maximum تاعك، والباقي تديه الشركه، ولا جبتي قل تدي كلش. بال silver يعني الفضي عندك 3 ملايين في السمانه maximum تاعك، le max out. وكاين في البرونز، كي تتسجلي في البرونز يعني اضعف شيء، عندك le maximum تاعك مليون و800. OK، اسبوعيا الخلصة اسبوعيا، يعني مليون و800 تقدري تديهم في الاسبوع الاول والثاني والثالث والرابع. اذا كانت 7 ملايين ونص، 7 ملايين ونص في الاسبوع الاول والثاني والثالث والرابع. وعندي بالدلائل، يعني ماشي تقولوا دراهم، كاين دراهم، تقدري تدخلي 7 ملايين ونص في الاسبوع، ما شاء الله تبارك الرحمن. OK، ومن بعد كي تسجلي تخيري bien sûr واش راكي حابة تسجلي، نديروا تسجيلات انا وياكم bien sûr. كي نكون قايمة على الفريق، كاين انا وكاين les admins تاوعي bien sûr، راهم des bras droits وخدامين وما شاء الله عليهم، كيما انا ولا اكثر. ديري التسجيل تاعك، ومن بعد كي نسجلوك نبعثوا لك رابط المنصة اللي تدخلي به، فيه عبارة عن Gmail و mot de passe، تدخلي به تلقاي كامل les cours اللي لقيتي اللي خلصتيهم. لقيتي les cours، ما لقيتيش اي حاجه، ما قدرتيش تدخلي، صعابت لك، تعاودي تتواصلي معايا حتى ندخلك للمنصه تاعك. c'est bon، يا دار ما دخلكش. خيرتي باقي، خيرتي les cours راهم يقراو بها وليداتك، ولا لغات راكي تقراي بهم، ولا صولوبال les vacances، واش راكي حابه. من بعد الخدمة كيفاش؟ الخلاص كيفاش؟ ماشي كي شريتي وراكي تقري في ولادك. الخلاص كي تجيبي الناس تشري تحتك، جيبي ربعة، يسحقوا ربعة برك، ربعة عباد فقط، هذا ما كتبداي تخلصي عليهم. أقل شيء زوج تقدري تبداي تخلصي، هي de préférence تجيبي ربعة باش تكملي الخطوط تاعك. صح، انت كي تجيبي واحد ما تخلصيش، غير تجيبي deuxième تبداي تخلصي، تبدا الخلصة تاعك تجيك. راكي معايا؟ قد ما جبتي قد ما تخلصي، قد ما جبتي قد ما تخلصي. الدعم تاعي انا وين راهو؟ هنايا. كي يكون عندي اعضاء ما شاء الله تبارك الرحمن يستناو، وانتي تدخل الشجرة تاعي نشوف بلي انت راهي عندك فراغات، نعمرهم لك. mais انتي لازم تاني تخدمي وانا نعاونك فقط، ماشي تدخلي سجلي وتلقاي دراهم يطيحوا وتلقاي الذهب يتطاير وما على باليش انا واش، واوهام والخرطي وتمسخير، ما فهمت والو. انا صح ماني فاهمه والو. فهمتوني البنات؟ دوكا خدمة سهلة مهله، ما فيها حتى حاجه، كيما قلت لكم واضحة كي الشمس. تجيبي ناس تشري راكي تخلصي، ما تجيبيش ناس تشري راكي ما تخلصيش. ونتحدى اي وحده تدخل عند youtubeuse تقولها نعطيك اربعه، تعطيهم لها. بيني لروحك هنا، وراهي هادي عطاتك اربعة وزادت لك اربعة وعطاتك ثمانية وسجلتهم لك كاع بالكل، وريها لي دوكا زيدهم لعمرها. فهمتوني البنات؟ هذه هي. وعلى بالي حنا اللي يهضر الحق يخرج من البلاد. دوك كيما قال هذاك، حبه من حبه وكريهه من كريهه. انا كلمة الحق نقولها لو كان نكون على حبل المشنقه. السلام عليكم. هذه هي ام سيرين، اللي يعرفها يعرفها. حنا بما اني كنت نقدم معكم روتينات، طاقة ايجابية وحوايج وحوايج، لكن وقت صح صح انا ما نقبلش الناس تنخدع. انا نقول، وكما قال هذاك، ما على الرسول الا البلاغ. هذه هي الخدمه، هذه تجاره، حتكوني مندوب، يعني مندوب مبيعات، تبيعي في الخدمه. واحب يعني خدمة اللي كما كان يقول الرسول عليه الصلاة والسلام، كان بارك في التجارة وكان قال رزق 19 امتي في التجاره. ودوك نقول لكم الجانب الثاني تاع حلال ولا حرام، نعاود نولي ليه، اللي كانوا قالوا لي حرام ولا حلال. اكيد قبل ما تدخلي اي مشروع، ما قبل ما تدخلي حتى دراهم، تعرفي لا كي تخدمي في الحلال ولا الحرام. ماشي نديروا هاد البلبلة كاع باش في الاخر ندخلوا الدراهم الحرام ديالتينا. نقول لك حبيبتي، هاد الخدمة 100% حلال، ونعطيك بالدليل، نهضر لك بالعاميه، ما كان نقول لك الشيخ قال والشيخ قال والشيخ قال. انا كي سقسيت، سقسيت يعني شيخ ماشي براني ولا كيما نقولوا حنا يعني مقرب جدا مقرب، هضر لي بالعاميه. كيما ما فهمتش دار لي حكاية قنعني بها. قال لي دوك انت مثلا تحلي supérette، عندك supérette تحليها، علاش راح تحلي supérette؟ باش تخدمي، باش تسترزقي. قال لي تحبي تزقميها بالطبع، تحبي ديري les promos بالطبع، تحبي تجيبي سلعه بالطبع، باش تخدمي هكا. قال لي يدخل لك مشتري، يجي عندك مشتري، واش تقولي له؟ تقولي له شوف. لو كان تجيب لي مشتري واحد اخر نعطيك 50,000، ولا لو كان تجيب لي مشتري واحد اخر نعطيك paquet قهوه، وما على باليش انايا واش تزيدي تعطيلو paquet مقارون. ولا هذاك الانسان يشري من عندك وبعد يخرج متحمس باش يروح يجيب مشتري باش ينال هذيك ال 50,000 ولا paquet قهوة ولا باطل. يقول نجيب مشتري نديرو، ياك هكا؟ هذاك الانسان يروح يجيب لك مشتري، انت تعطي 50,000 لهذاك السيد اللي جاب لك. اللي جا يزيد يجيب، واللي جا يزيد يجيب، اللي جا يزيد يجيب، الكل مستفيد. الناس تستفاد بهذيك ال 50,000 اللي نعطيهم لها ولا paquet قهوة اللي رانا نعطيهم لهم، وانا راني مستفادة من هذوك الناس اللي راهم يجوا يشروا، اللي هما زبائن. خدمة حلال في حلال، هذا ما كان، ما فيها ni حرام ni والو. نفس الشيء هاد الشركه، حنا رانا نخدموا عندها، قالت لنا كل واحد يجيب اعضاء يخدموا يشروا هاد المنصات هادو، يدخلوا لكم مباشرة دراهم في ال système. دوك هنا البنات نحط لكم كاع تصاور بالدليل، ما كان حتى حاجة نهضرها بلا دليل. نحط لكم سجل تجاري تاع الشركة للناس باش تعرف باللي الشركة حقيقية 100%. نحط لكم القوانين تاع الشركه، هادو اللي ماهمش يخدموا بهم الناس اللي ما عندهمش ضمير. القوانين تاع الشركة وشنو هما، دوك تقراوهم، نحطهم لكم كبار باش تسيو تقراوهم. ونبعث لكم ثاني الشكوى اللي تقدمت بحق هادوما اللي راهم دايرين هاد البلبلة هذه كامل على هاد الخدمه. Alors انا البنات راني طولت عليكم، بصح ماذا بيا فرغت قلبي وحكيت لكم كلش، كيما نقولوا حنا كامل كامل واش كاين. اللي حبت تدخل وتسجل، ما نشكركمش روحي، بصح انا على بالي واش راني ندير، فهمتوني بنات؟ راني مسؤولة على الفريق تاعي، نخاف ربي، فهمتوني؟ نمشي بضمير، حاجة ما تخلعني، راكم تعرفوني normalement، حاجة ما تخلعني. راكم تشوفوا فيا كيفاش راني نخدم بلا لهفة بلا خدمه، حبا للعمل تاعي، فهمتوني؟ اول شيء انا الحاجة الاولى اللي دخلتها فيها في اليوتيوب هي الحب تاع كنت نحب الصحفيه، نحب الالقاء، نحب التقديم. هذا هو الشيء اللي خلاني ندخل للقناه، فهمتوني؟ وانا القناة هذه حلها لي خويا، ماشي كامل انايا، باش يكون على بالكم. والحمد لله كانوا عندي خيات ما ça fait plaisir، حاجة اللي ما كنتش كاع نحلم بها هكذا. وراه كنت normalement تريماركي الخدمة ديالي، على بالكم واش كاين، خاطيني المشاكل، خاطيني الهضرة ودي وتجيب. شفتوا الناس تهضر تعاود، ما يهمنيش، بصح حاجة تاع خدمة وحاجه تاع خدع والناس راح تتنخدع باش نخدع بنت بلادي واختي، هذه انا ما نقبلهاش، ما نقبلها لروحي، ما نقبلها للناس واحد اخرين. هذه هي الشركة اللي نحط لكم القوانين تاعها، نحط لكم كامل واش لا كاين فيها، واش لازم واش ما لازمش، وانتم بعد لكم الاختيار. راكم كبار، ما راكمش كيما نقولوا حنا، راكم الله يبارك des intelligentes، ما شاء الله عليكم، تعرفوا وين راهو الصح وين راهو الغلط، حاجة ما تخدعكم، فهمتوني؟ انا ما نقولكمش روحوا تسجلوا عندي، ما درتش هذا الفيديو باش نقول لكم روحوا تسجلوا عندي. اللي حبت تخدم نقول لكم والله العلي العظيم غير فيها دراهم كبار، تحسني المستوى تاعك، تحسني للمعيشه تاعك، تولي امراة حديديه تاع الصح. بالك دوك يستهزاو بك، يقول لك شنو هذا، واش راكي تخدمي؟ نهار تولي الدار تدخلي دراهم خير منهم وكثر منهم، تما كاع يدوروا بك، يقول لك واش راكي تخدمي، فهمتوني البنات؟ parce que صح فيها دراهم، وراهم هنا خدامين معايا ويخلوا لي في التعليقات ويقولوا لي وهم على بالهم وهم يخلصوا ما شاء الله. تخدمي تخلصي، ما تخدميش ما تخلصيش، يعني حاجة باينة واضحه، ما فيها حتى حاجه، ما فيها ما فيهاش كما نقولوا حنا الغموض. هادو راهم يخدموا غموض، ربي يوكلهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. كما قلت لكم راكم كبار وتعرفوا وتفهموا الهضرة تاع الناس، نقول لكم بالكم تامنوا اي واحد، لاخاطش راهم يخدموا بوعود كاذبه، يقول لك ندير لك وندير لك وندير لك، ومن بعد هما ما يدير لك والو. تسجلي تقعدي تسناي. انا ما نقولكش ندير لك وندير لك، انا نقول لك ندعمك على حساب واش كاين. ندخل الشجرة تاعي نصيب مكانك فارغ، وانا بلي راح نعمر الشجرة ديالي. كي نعمر الشجرة ديالي automatiquement راني بعثت لك، راني نحط تحتك، تكوني قاعدة حتى يجيك message يقول لك شوفي وصل الشراء تاعك، راني حطيت تحتك وحده وحده وحده. هم بزاف بنات راهم خدامين معايا وراني ندير معاهم هكذا، تكون قاعدة نقول لها هذيك هذه حطيها تحتك، شحال عندك؟ تيوم عندك اربعه، كل حاجة نشوفها في الشجرة تاعي، راني انا الفوق راني نشوف كاع واش كاين، عندك اربعه، نسلك وحده، ديريها تحت وحده، راني ندعمها من حقي، même الشركة ما ديرليش مخالفه، من حقي ندعم. يا ناس دوك كيما انت دوك تجيبي اختك تقول انا نجيب صاحبتي، تقول لا لا ما تجيبيليش، ندعم من حقي. صح باش ندير وعود كاذبة ونخالف قانون الشركه، ارواحوا نعطيكم وارواحوا ندير لكم، هما يكذبوا كانوا صح، هذه انا ما نقدرش نخدم بها. واللي حبت تخدم ربي يسهل، وما تشكوش برك كيما قال هذاك، وماذا بكم ما تشوفوش سمعه الشركه، خاطر بالك كي تخدعكم فلانه وعلانه تروحوا تقولوا الشركة هذه اللي ماشي مليحه. نقول لكم لا لا، الشركة راهي مانعة كامل هذه الامور. ودوك نحط لكم التقرير كيما قلت لكم هنا باللي ممنوع هذه الخدمه، كاين قوانين في الشركه، والشكوى راهي طلعت ضد هاد ال youtubeuses هذوما اللي ما يخافوش ربي وما عندهمش ضمير. ربي يكون الخير ان شاء الله. سمحوا لي الا كنت ديرونجيتكم، بصح كان لازم نعلمكم ولازم نقول لكم، لازم واحد فينا يهضر ويتكلم، ما نقعدوش ساكتين ونقعدوا في الغم والناس نخدعوا بنات بلادنا، ولا غير عيب. ولا غير عيب علينا، عيب. كيفاش نحبوا نطلعوا؟ كيفاش نقابلوا ربي؟ راكم تشوفوا الدنيا كيفاش راهي تزنازل، الشتا ما كاش، السخانه، الدب، الهم. علاش هكا؟ واش رايحين تدو معاكم؟ ما تدو والو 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 والو. خدموا بنيه صح. مول النية بالك يطول باش ينجح، صح. مول الحيلة ينجح، يجري، يطول باش ينجح، صح ينجح. وإلا ما سلكش يخرج على خير، فهمتوني؟ يدي دراهم حلال، يدي عرقو، ماشي يوعد الناس ويتمسخر بيهم ويكذب بيهم ويعيشهم في الاحلام، كما كنا في الشركة الماليزيه، فسدوا لها كاع السمعة تاعها وفسدوا لها كاع المصداقية تاعها. خدموا كيما يحبوا هما، تقول شركة تاع باباهم خلاها لهم. ما على باليش انايا، لا اله الا محمد رسول الله. انا هاد الشركة ماشي ديالي، ماشي تاع بابا، ماشي تاع خويا، ما والو. راني خدامه فيها بقوانين، وانا تاني لو كان نغلط يديروا لي مخالفه. راني خدامه بقوانين، هذا ما كان. اللي حبيت تدخل وتسجل نقول لك مرحبا بك معايا، والله حاجة ما تخصك والريح ما يقيسكم. طلعوا درجه درجه بالحلال، بالحلال ماشي بالخدع. انت تقبلي، انت قاعدة والخير يجيك. هاو مال حرام، هاو ربح سريع هدايا تقبليها. تحبي تخدمي تتعبي باش تنالي، واش راح تتعبي؟ جيبي اربع اعضاء تتعبي، سهلة سهله. وانا راني ندعم بنات بلادي، ندعمك بالخير. كي يكونوا تسجيلات انا نحطهم تحتك، ماشي حتى نوعد وعود كاذبة للناس وقول لها تدخلي تسجلي نسجل تحتك اربعه. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ هذا مخالف للقانون ومخالف لقانون الشركه. هذه هي البنات، خير الكلام سلام. ان شاء الله ربي يهدينا ويهدي ما خلق ان شاء الله. اللي حبت تجي تخدم وتحسن من المستوى تاعها وتحسن من الوضع تاعها وتولي تخلص des millions des millions، دوك نحط لكم كما قال هذاك ان شاء الله باذن الله غير نجبدهم نستف معكم الشهرية تاعي تشوفوها بعينيكم. وكل حد تدخل لنا يعني الشهرية تاعنا كما نقولوا، تدخل لنا العمولات تاعنا في ال système، ومن بعد بثلاثة يدخلوا لنا لل compte CCP تاعنا. الحمد لله رانا خدامين، ان شاء الله نجوزو رمضان كيما يحب الخاطر، بتعبنا وبشقانا وبلا كذب وبلا خدع. هذا ما كان. طيب نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني surtout وتكونوا درتوا الكلام تاعي كيما نقولوا حنا ديروها حلقة في ودنكم وفهموه مليح وسمعوه surtout مليح وبارطاجيوه ثاني باش الناس ثاني كامل تستفاد. لا للنصب لا للسرقه. ما راناش في وقت دوكا 2023، مازالهم الناس يتقعدوا بينا ويتمسخروا بينا. دوكا انا وحده كيما انا ب9 شهور كيما انا وجدت فيها، جيت تقعد بيا انا وتكلخ لي انا وتمسخر بيا انا. لا اله الا الله محمد رسول الله. حنا الحمد لله رانا خدامين في هاد الشركة تاع نيو فيجن، ما شاء الله تبارك الرحمن، كلش فيها هكذا، لا في القوانين لا في يعني غير تطلعي لهم rapport c'est bon، يقول لك non راكي غلطه. ايه يتبعوا الخدمة تاعهم، ماشي هما مساكن خدموا وتعبوا واسسوا الشركة باش تجي دوكا وحده ولا زوج ولا ثلاثة يتمسخروا ويدوا لهم السمعة تاعهم كيما نقولوا حنا الهلاك ويدوها la débâcle. تولي هاد الشركة ما تسوى تصلح. منين؟ منكم انتوما. هذه ما فيش كامل منها. هذه هي البنات. نتمنى ان شاء الله ربي يهديهم وان شاء الله يولوا لعقلهم. انا في عواشر عيب عليهم واش راهم يديروا، عيب هاد النصب والاحتيال بلا سبه. normal عباك بلي الخدمة اللي فيها دراهم، علاش تغري في الناس؟ تدخلي تخدمي اختي، حبيتي تخلصي دخلي تخدمي، ما حبيتيش تخدمي روحي الله يسهل. علاش تغري في الناس باش يدخلوا يخدموا؟ علاه؟ علاه؟ هاد الخدمة اللي حبت تخدم كاين دراهم، رانا نهضروا كيما قال هذاك ال directeur، دراهم كاين. حبيتي تخدمي مرحبا، حبيتيش تخدمي مرحبتين. علاه دايرة عروض تاع الكذب وتدخليها مسكينه في الكذب وتدخليها في حق؟ المهم ربي يهدينا، نعاود ونقول ويهدي كما قال هذاك امه محمد ان شاء الله. هذا ما كان، وحسبنا الله ونعم الوكيل في الناس اللي تستغل الناس. انا في عواشر، خافوا ربي، خافوا ربي برك، هذا ما كان. au moins كيما قال ودك ديروا وجه لربي سبحانه، au moins شوية خافوا ربي في الناس اللي راكم تخدعوا فيهم، خافوا ربي في الوليات، خافوا ربي في البنات. كاين اللي قال لهم روحوا بيعوا ذهبكم باش تخدموا. كيفاش هذا تبيعي ذهبك باش تخدمي؟ كيفاش هذا تبيعي خاتم باش تخدمي؟ وش بيكي؟ سلفي صح، سلفي، جيبي اشري، ماشي حاجة كيما قالت الباقه هذه ماشي غاليه، فهمتوني؟ تخيري الباقه، تخيري les cours لوليداتك، تشري les cours، راهم يقراو عام كامل، عام كاع ما تزيديش تخلصي، ومن بعد غير كي تدخلي الناس اللي تخلصي عليهم، ما تزيديش تخلصي دراهم، ما تزيديش تشري باقه خضرا في الغرة. علاه هذا؟ علاه؟ راس مال صغير دوك مليون زوج ولا ثلاثة نروح نبيع ذهبي انايا. علاش؟ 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 كيما تخمي على روحك خمي على الناس. كيما كي داخله انت مشروع تربحي دراهم، خمي على اختك اللي داخله تربح دراهم. انت راكي تجيبي في اختك باش تربح دراهم وراكي تجيبي باش تستغلي فيها. انا والله على دوك كانوا قاعد نهضر ما نسكتش، لازمني نهار 24 ساعة وانا نهضر وما نسكتش. عبالكم والله العلي العظيم غير راني نغلي صراحه، راني نغلي من هاد الناس هذوما اللي ما عندهمش ضمير وما يخافوش ربي. لا حول ولا قوة إلا بالله. البنات تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف صحتكم، ونعاود ونقول لكم اللي راهي حابة تدخل تخدم مع أم سيرين وفي groupe أم سيرين، فريق أم سيرين، الرابط تلقاوه في صندوق الوصف أول تعليق مثبت. نخدموا بالنية بلا خدع، وراني هنا ندعم بنات بلادي اليوم وغدوة. تهلاو في رواحتكم.